محلتهم من قاعة Patlarken مصنع الابطال في الاغلب كمال اجسام والبودي بيلدينج والفيزيك والكلاسيك واللياقه البدنية. واليوم نسمعكم على لعبه الكلاسيك كلينك وايضا لعبه الكروسفيت بقيادة الكابتن حسام الكروسفيت ملك اللياقة البدنية، وفريقنا متكون من ابطال مصر وابطال فلسطين وابطال العراق. راح اقدم لكم عرض تحفيزي لابطال منطقة البصرة في منطقة عين الجزائر، قاعة بانتر جيم الاولى بالعراق والاولى في الشرق الاوسط. تصفيق يا ولد. باشر حسام ابو البشاري. على البشاري. شغل موبايل. نسيت يلا احنا بلش حسام. تصفيق الكابتن حسام الخالد. علي وياك علي. قفل الستيرن. الالتزام بالغذاء، الغذاء الصحي، المحافظة على التمارين واحد واحد يخليك تتمتع بأقوى أعصاب وأقوى لياقة بدنية. فرها فرها. علي وياك. حلو. يلا بطلنا شوي ارجع لي ورجع كلهم. بس خليني اكمل تصوير انا. تحير بروحك. شلون جبت زوم؟ زوم بعد 100 متر؟ قوس. فتحها. يلا حمود المصري. تحية لابطال مصر. ثبت ثبت ثبت. شد نفسك عاد وطيح قدام المصري. محمد راح يخبر الدبرصات وباع الموازنة. الدبرص غاز لاحظ الصفحة باع صفر. اهم شيء قوة الاعصاب والتركيز والموازنه. حلوة كابتن. ما شاء الله. حلوة عسومي. صلوا على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وال محمد وعجل ورجل والعين. ان شاء الله هتشوف فوق فوق حسوم فوق فوق فوق. اجى ابوها باعه فلسطيني. ايامها فلسطين وعاشت فلسطين مرة عالمية. انت عوفه خليه يعتمد على نفسه. عافية ما شاء الله. عافية يا بطل. افتح افتح رجليك. تحية جمهورية مصر العربية. الزوم مالتك قبل متر. لا بعد هذا بعد ما يخالف محمد. ضربة الراس قبل. خليه يعتمد على نفسه. بطل. ثبت ثبت. قول يا الله. بطل حسون فوق. قوي قوي قوي. حلو حسون. تجتمع اللياقة البدنية، قوة الاعصاب والقوه البدنية بلعبه الكلاسيك. هذا كبر مدور مسطح وهذا مدور وجاي واسع نفسه ما شاء الله. شد حسوم يبقى. سمعونا صفقة يا ولد. ابو الفره. ابو الفتح هذا شلون فتح المباراة؟ هذا عرضي؟ هذا نايم نايم. يا كابتن. خلاص. ابو طلال وين يبين؟ وين المباراة؟ حل. ها؟ ايه نايم نايم. علمنا دولة فلسطين. ايه. حلو يا. عبد سمارة. قوي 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 سمارة. ارجع كون صدرك ما يطخ. ما شاء الله ترجع مثل السبرنج. طاير طاير. لا حبيبي شكرا. هذا الكابتن يمك. والله عبالي صوت من السماعة. افتح افتح طارق بتشارك. حيا الله بتشارك غالي. واليوم في محافظة البصرة الفيحاء وعلى رماش عالم ياسين البتاري. دير الكاميرا على ابطال الكلاسيك كلينك من مصر وفلسطين وبغداد. قيادة الكابتن البطل الدولي حسام برستي. بعد راح يخلص راح يموعه. صور البتاري. سوي تحية البتاري. ها البتاري هذا هو ما راح يقوم لا تخاف والله. سوي البتاري. مو هاي الا اثنين، واحد يقابل الاخ. تصفيق الشتات. ليه؟ واحد موازنه، الايد اليمنى نفس الايد اليمنى. ابو طلال وين يبين؟ عافية عافية. يلا تزقين عليه ولا ينزل الراس. ما يتعب ما يتعب ما يتعب لو ما ادري كذا. ولا خلاص عشان وين؟ يلا هذا مصخمص. واحد الايد اليسرى نفس القوة مال اليمنى. شلون؟ من اول. الفره كابتن شو ما فره الشفت. المهم توازن. لا حسام حسام شرد. لا لا راح يسوي تكرار. صوت انت كابتن حسام الفره ما حد يقدر. شغله صعبة. لا فرش بالطول راح يفره. الشفت والله. بس اصبر. بس ما قربت. بابا تحية للمكاري. واو. بعده مرافع. اذا سواه نعطيه شده. يلا صعد. يا سهل صلي على النبي تفرد ياك هيك ياك هيك تفرن. لا تخرج دي. يعني هاي سهل عندك؟ لا. وهذا هذا بالعركه جديد. اي مط يلعب لعب. هذا المصخص. شوي ثقيل طارق. 30 كيلو. يلا هاي المرجحة بالاكل الموازنة بالشرب 3 كيلو. فر فر بالشرب. تعال يلا. ها فوق. نويبي زويدك. لا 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 مشاكل. شنو هسه سووا مثله وانت تقول شنو هاي؟ هسه تسوي هاي واقف على رقبته، هذا السوبر يجي واقف على رقبته. والله لا حد هذا وياك بشري؟ شو عبالها الشغلة سهلة كلها صعبة. اجمل الشفت روح يابا وين اقدر انا؟ شلون صار ساعات ربه؟ تكذب عليك. بطل حسام. اول مرة قول يا الله يا محمد. تعال خلص السهلة، تعال تعال شوف هاي بس، تعال بقى عليه بقى، بس بيه خطورة دير بالك. باوع على اليمن وقفه، باوع. تعال من هناك كابتن، تعال فوق كابتن حسام، فوق. عليك عليك ما شاء الله. يلا المصري فلسطيني. هسه نعيده نعيده. لازم نمسك حالك، لا تخلص ما شغل. سمعونا صفقة. اجين عافية. هوب. سمار على تأكيد يوقف. ادم خرز. المصري ارفع راس مصر عمي عاد. الله. هسه من ايام هذا. تعال وطن وطن فوق. يلا ابو مصر. حيا الفراعنة وران السباعي. هدى هدى ثبته ثبته حجره حجره. ابو الصفقة؟ لا هذا شو يقلبنا عمي، صلى على النبي. شو يقلبنا؟ push up. شلون قلت لي راح اسيطر؟ ما سيطرت على راحة. هيك على الكاميرا. رافعها هيك عن ذات النظر. شد حسهم؟ طلب الغيرة. كبرنا الدائرة دير بالك راح يفوز. ايوه حافظ على حياة المصور. روح يبا. حول بداله. سمعنا ثلاث صفقات. يلا روح روح روح. حميد ان شاء الله. حسام في الرشفت.